أش أش أص أص بسم الله الرحمن الرحيم. أ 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 إ أو أب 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 إب أب أت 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 إت أت أث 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 إث أس أج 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 أج
إج أج أح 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 إح أح أخ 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 إخ أخ أد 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 إد أد أذ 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 إذ أذ إذ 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 إذ
ew, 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 ir, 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 أو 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 أر، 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 أز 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 أز، إز، أز، أس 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 أس، أس، إس، أش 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 أش
أش أش أش أش